لك انا لو قتلت امك كنت قتلت بيي. حل عني انت وامك بقى. وطن، وطن، ليش قتلت ابني؟ عم يضربني، ضربني، ابني ضربني، مجموعة كلب. شوفي ضربني، خلص ولا كلمة. بتعرف قد ايه صار لي عم بحلم زتك بالحبس ودفعك ثمن كل شيء عملته فيي وببيي وبولاد العالم؟ أنا ما عملت فيكي شيء، ولا ببيك ولا بولاد العالم. على القليل كون رجال واعترف. بشو بدك يعني اعترف؟ بشو؟ بشي أنا ما عملته؟ خليك عم تنكر، مش مشكل. اعترفت أو ما اعترفت رح تتحاكم، لأنه الأدلة كلها ضدك. بس لو كان بعد في إعدام بلبنان كانت تعلقت مشنقتك. Oh.